En retenant l'hypothèse de la non-simultanéité de la production. Selon l'hypothèse de la non-simultanéité. Est-ce qu'il y a l'hypothèse simultanée ou qu'il y a l'hypothèse non simultanée qui مشتو مع الأستاذة. l'hypothèse simultanée عطاتها لينا ذاك العام في الدورة الاستدراكية الغطراباج. ولكن غالبا كيتحط l'hypothèse de la non simultanéité اللي كتعطي معاه tableau de chargement par centre et par produit, sachant que le taux de chargement est estimé à 95%. وعندنا déterminer le programme de production qui maximiserait la marge sur coût variable. ونديرو الكومونتير وغنساليو التمرين تاعنا. دابا نمشيو نخرجو هاد السؤال هذا. السؤال الثاني selon l'hypothèse de la production non simultanée. هادشي كنكتبوه في l'examen. كنكتبو الطابلو de chargement. الطابلو de chargement كالآتي هكذا كيكون فيه l'atelier ou l'élément ديما l'atelier 1 2 3. les ateliers اللي عندنا في les données هنايا atelier 1 2 3 وعندنا l'élément عندنا x و y. هاد x 900 و y 800 اللي جبناهم نقولوا لي x و y ديال contrainte marché ديال contrainte marché contrainte marché فهمتوني ديال contrainte marché ماشي ديال la combinaison optimale. كما قلنا الطابلو دو شارجمون كيكون على هذا الشكل هذا. قلنا كنديرو x contrainte marché اللي فيها 900 و y كذلك اللي فيها 800. غنمشيو نديرو 3 فلاش. هاد 4 3 2 كنجيبوهم من هنايا من لي دوني اللي عندنا. اش عندنا x في l'atelier 1 4 في l'atelier 2 3 في l'atelier 3 2 4 3 2 4 3 2. بالنسبة ل x في l'atelier 1 عندنا كتساوي 4 ها هي. في l'atelier 2 كتساوي 3 وفي l'atelier 3 كتساوي 2. مزيان. دابا غنمشيو ل y كتساوي 800 في l'atelier 1 2 في l'atelier 2 3 في l'atelier 3 5 2 3 5. كنحطوهم هادشي باش غنخدمو دابا. يعني x كتساوي 4 يعني غنديرو 900 في 4 غتعطينا 3600. x و 900 في 3 تاع لاتولي 2 900 في 3 غادي تعطينا 2700. 900 في 2 تاع لاتولي 3 غتعطينا 1800. مزيان. دابا غنمشيو ل y. تمنمية في 2 1600. 800 في 3 تاع لاتولي 2 2400 و 800 في 5 تاع لاتولي 3 اللي هي 4000. كبروا هادشي هذا شويه يبان لكم واضح. مزيان. دابا لقينا تاع اكس لقينا تاع y. حسبنا
capacité nécessaire غادي نجمعو 3000 مع 1600 غادي تعطينا كاباسيتي نيسيسير 3600 زائد 1600 5200 2700 زائد 2400 51,000 5100 عفوا وعندنا 1800 زائد 4000 اللي هي 5800 مزيان 5200 5100 5800 دابا كاباسيتي ديسپونيبل كما قلنا كاباسيتي ديسپونيبل كتساوي كتجيبوها من لي دوني هي 4000 3000 4500 نفسها اللي درنا في الطابلو الاول capacité disponible 4000 3000 4500 مزيان نغمشو نحسبو نديرو لاجوستومون كيما درنا هنايا لاجوستومون ديما كاباسيتي ديسپونيبل ناقص كاباسيتي نيسيسير 4000 ناقص 5200 غتعطينا اللي قلت لكم قبيله كاباسيتي ديسپونيبل 4000 موان 5200 موان 1200 ما نكتبوش موان نكتبو جوست 1200 وغنكتبو حداها غولو ديترونغلومون غتخرج لنا نيجاتيف غولو ديترونغلومون غنكتبو 3000 ناقص 5100 حتى هي غولو ديترونغلومون 2100 غنكتبو غولو ديترونغلومون لا ميم شوز 4500 ناقص 5800 غادي تعطينا 1300 موان 1300 كنكتبو 1300 وغنكتبو غولو ديترونغلومون هادي هي لاجوستومون ديالنا ملي كنوصلو لهاد ليطاب غادي نشوفو غولو ديترونغلومون لو بلوز élevé هنايا في الطابلو يعني لو غولو ديترونغلومون اللي كبير هنايا هو تاع لاتوليي 2 كما كتشوفوا 2100 هي اكبرهم يعني اش غنديرو غادي نمشيو باش نديرو واحد الحساب غنكتبو اون رومارك qu'il y a 3 goulots d'étranglement. On commence par la satisfaction du goulot le plus élevé. 3 goulots d'étranglement. On commence par la satisfaction. Du goulot
plus élevé. Là, on remarque qu'il y a 3 goulots d'étranglement. On commence par la satisfaction du goulot le plus élevé اللي عندنا هنايا في l'atelier 2. تاع l'atelier 2 عندنا هو الكبير 2100. يعني l'atelier 2 هي اللي غتولي تسابقة هنايا بلاصة atelier 2 عاد atelier 1 atelier 3 كما كتشوفوا في هذا الطابلو هذا. atelier 2 هي اللي ولات الاولى، واخرين ماشي مشكل كنخليوهم في الترتيب ديالهم atelier 1 atelier 3. ولكن هنا كما كتشوفوا كاباسيتي ديسپونيبل كتولي هي الفوقانيه، وهنايا كتولي ايكغيك. علاش ما درناش اكس هي الاولى؟ ولات سابقه ايكغيك. غنوريكم علاش. اش كنديرو؟ كنمشيو ملي كنكتبوا هاد الجمله كنمشيو لا فونكسيون ايكونوميك اللي خرجنا. لا فونكسيون ايكونوميك اللي هي زد كتساوي 125 اكس زائد 180 ايكغيك. اش كنديرو؟ كناخدو اكس كما كتشوفوا كتساوي 125 اكس كتساوي 125 وكنقسموها على اش عندنا؟ حنا قلنا دابا عندنا كنخدمو في لاتولي 2 هي اللي فيها الكولو ديترونغلومون لو بلوز إلفي. يعني عندنا الغرض لاتولي 2 اكس عندنا 125 ياك. ها هي 125 اللي لقيناها في لا فونكسيون ايكونوميك اللي جبناها من هنا. 125 غادي نقسموها على شحال فيها. عندنا في لاتولي 2 ام اكس كتساوي 3، غادي نقسموها على 3 مقسومه على 3 غادي تعطينا 41 تقريبا فاصلة 67. غادي نقارنوها مع اكغيك. اكغيك عندنا كتساوي لا فونكسيون ايكونوميك كتساوي 180 وغادي نقسمو على شحال فيها. اتولي 2 في اكغيك فيها 3 يعني غادي نقسموها حتى هي على 3 كتساوي لينا 60. كنشوفوا شكون اللي كبير هنايا. ايكغيك هي الكبيره هي 60 عاد تبعها اكس 41.67 يعني ايكغيك هي اللي غتسبق هنايا. فهمتوا؟ ايكغيك هي اللي غتسبق هنا. و 800 راه تاع الكونترانت المارشي، ولكن 200 انا غنوريكم علاش درنا اكس كتساوي 200. فهمتوا؟ تقدر تكون عندنا حتى زد ما تكونش عندنا غير لاتولي اكس و ايكغيك، تكون عندنا زد حتى هي، ولكن هنايا في هاد لو كا عندنا غير اكس و ايكغيك. ملي كنلقاو ايكغيك هي كبيره كنكتبو كاباسيتي ديسپونيبل عارفينها، غتولي ديال لاتولي 2 هي 3000 توجور لي دوني و تاع لاتولي 1 4000 و تاع لاتولي 3 4500. مزيان. دابا غادي نمشيو نبداو نحسبوها عادي. 800 3 قلنا 800 من لي كونترانت
ها هي 800. 800 في 3 غادي تعطينا 2400. 800 في 2 1600. 800 في 5 4000. مزيان. 2400 1600 4000. دابا اش غنمشيو نديرو؟ غنديرو كاباسيتي ريستونت. شحال غتبقى لينا كاباسيتي ريستونت؟ كاباسيتي ريستونت غنديرو 3000 ناقص 2400 عادي غتعطينا 600. 4000 ناقص 1600 2800. و 4500 ناقص 4000 اللي هي 400. مزيان. لا ميم شوز بوغ اكس، ولكن هنايا اكس شفنا عطيناها 200. علاش ما خديناش 900 ديالها؟ هذا هو الاختلاف اللي كاين في هاد الطابلو دو شارجمون. يعني اش كنديرو؟ كناخدو 600 هاد كاباسيتي ريستونت تاع لاتولي 2 اللي لقينا هنايا، كنجيبوها وكنقسموها على 3. هاد 600 كنقسموها على 3 اللي جبناها من هنا، نقسموها على 3. سمحوا لي الصداع تاع الجيران كما عارفين، السكن الاقتصادي وهذا طحان المشاكل صداع. نكملو باش نعطى الله. قلنا كناخدو 3 تاع لاتولي 2. 600 كنقسموها على 3 بحال اللي درنا هنايا. في عوض ما نقسمو 125 ديال لا فونكسيون ايكونوميك، كنقسمو هاد 600 هادي تاع كاباسيتي ريستونت. تاع كاباسيتي ريستونت ملي كنقسمو 600 كنقسموها على 3 غتعطينا 200. و 200 اللي غنبداو نضربوها في 3 ونضربوها في 4 ونضربوها في 2 غتعطينا 200 في 3 في لاتولي 2 كتساوي لينا 600. الحمد لله داز ضجيج بعدا شويه. 200 في 4 800 و 200 في 2 400. مزيان. دابا غنديرو لاجوستومون. كاباسيتي ريستونت ناقص اكس. 600 ناقص 600 تعطينا 0. 800 ناقص 800 0. و 400 ناقص عفوا عملنا شي غلط هنايا. 3000 ناقص 2400 عطنا 600. و 4000 ناقص 1600 عطينا 2400. 2400. و 4500 ناقص 4000 غتعطينا 500. فهمتو؟ درنا الغلط في لي زاتولي، كاين ماشي شي غلط اللي كبير. المهم حنا قادينه. هنايا عطاتنا 0. 2400 ناقص 800 غتعطينا 1600 بوزيتيف 1600. وهنايا 500 ناقص 400 غتعطينا 100. كيما كتشوفوا سي زيرو كي يسينيفي بلان دومبلوا بحال اللي شفنا قبيله. بلان دومبلوا و 2400
كاينه 1600 هنايا اكسيدون، هنا 100 هي اكسيدون. هذا هو الطابلو شارجمون بلان دومبلوا اكسيدون اكسيدون، يعني البولو ديترونغلومون ما بقاش عندنا هنايا البولو ديترونغلومون اللي كان عندنا في الاول 1200 2100 1300 اختفى لنا البولو ديترونغلومون، ولا عندنا بلان دومبلوا في لاتولي 2 و ليكسيدون في لاتولي 1 و ليكسيدون في لاتولي 3. هادشي اللي غنكتبوه كوم كومونتير في الاخر وغنكتبو on a pu satisfaire les 3 ateliers avec plein emploi au niveau d'atelier 2 كما كتشوفوا plein emploi et l'excédent respectivement l'atelier 1 ou l'atelier 3 avec une combinaison de 800 MY 800 MY هي هذه et 200 MX, et ce qui a donné une marge de غنحسبوا la marge totale maximale. شحال غتعطينا؟ غنجيبوا لا فونكسيون ايكونوميك. هادشي خصكم تكتبوه بحال الكومونتير. غنجيبوا لا فونكسيون ايكونوميك، ها هي كتشوفوا فيها، غنديروا 125 نديروها كبيره، غادي نضربوها في 200 تاع اكس، حيت 125 اكس 200 زائد 180 فوا إيكغيك اللي لقيناه 800. وملي غنحسبو التوتال غادي نلقاو 169,000 169,000. هادي هي لا مارج توتال ماكسيمال اللي غنحصلوا عليها في الاخر، وهادشي اللي كان مطلوب منا هنايا في ليكزارسيس. déterminer le programme de la production qui maximiserait la marge sur coût variable. والكومونتير حنايا عملناه. نتمنى الشرح يكون فهمتوا طابلو شارجمون فكره عليه. مهم واخا كان شويه الظروف ما مناسباش صغار هذا، المهم نتمنى تكون وضحت الصوره شويه. وهذا مكان ونخليكم. كنت درت الغلط هنايا في كاباسيتي نيسيسير، كاباسيتي نيسيسير كنا درنا غلط. باردون ماشي كاباسيتي، درنا كاباسيتي ريستونج في الكالكول مع زربنا غلطنا. المهم حنا بدلنا النتائج وحصلنا على بلان دومبلوا في لاتولي 2 وحصلنا على ليكسيدون في لاتولي 1 وليكسيدون في لاتولي 3. نتمنى لكم التوفيق، الله يوفقكم، وان شاء الله ما يكون الخير، الشيء غيكون يبقى معاوده ان شاء الله. نتمنى تفاليديو هذا العام. وراني كنت شفت لي زومبلو ديال هذا العام، لقيت بان مدام البناوي كتقري غير قسم واحد هذا العام، حيت داك العام كانت كتقري شي جوج زونسومبل و 3. هاد العام بقاو غير عند جيستيون 1 على ما اظن. الله يوفق وتفاليديو ان شاء الله في البروميير سيسيون حسن باش ما تهناو. حنا راه داك العام بقينا حتى 5 في شهر 8 عاد نقولوا صافي كملنا كلشي، عطاونا لي رولفي د نوت، عطاونا لي لاتيستاسيون كلشي. الله يوفق وما يكون غير خير ان شاء الله.